ابكي كل ما اتذكر والله. والله البارحة اشتريت عربانه دا اتذكر بنتي. هاي يالها قومي طلعي هي خلينا نشوفها. زين اشتريت لها عربان. والله عبالك طير من تشوفيها تخليها بقلبك. والله العظيم هيك يذبحون بشر في دولة إسلامية. والله حشا الإسلام، الإسلام ودين محمد بريء من عندهم، حشا دين القرآن. أنتم مو دولة إسلامية، كفار. والله الكافر أحسن من عندكم. الله ما يقبل. وهنا داعش يذبحون بالأطفال، عندهم الأطفال دجاج لو غنم لاقيهم. وعندي 3 قطعوا رقبتهم ذبحوهم جماعة داعش. واحد من عندهم هددني قال أنا أنتقم منك، وانتقم من عندي صدق. أبويا جاني خطار التكريت، وأنا عندي هوية مال party صغيرة، لقوها بالأوراق طلعوها. واحد من عندهم جرب أبويا ذبحها. اجى الثاني جربني عبد الله صغير بعمره 5 سنوات، هم لزموه ذبحها. اجى على بنتي صغيرة 5 اشهر وهم قص رقبتها. قدامك؟ اي والله. والله سيدنا اشتري ملاعيب للجهل، الله وكيلك. زين دا اشتري ملاعيب للجهل للاطفال، كل ما اتذكر الجهل. بس هاي مال عبد الله، هاي ريحته بقت عندي. هاي ريحة عبد الله. الجامع سمعنا قالوا ضاربينه. والله كان يقول لي بابا انقذني، يجرني ببصروني بابا بابا بابا. والله يقول لي بابا انقذني، اقول له بابا شو اسوي لك هذه؟ هسه يعطوك لعابات ايش مدري يذبحوني. والله اللي تموت ذبحوه قدامي. اجى جرب بنتي الصغيرة مثل شو اسمه والله العظيم جرى هيك تلالت الوخر وذبحوهم 3 ونزلوهم جوا. ليش؟ شنو الذنب؟ هاي اخر ريحة عبد الله، هاي ريحة عبد الله، هاي ما انطيها لاي واحد. كل مكانك الجنة إن شاء الله. الله يرحمه. يرحم والديك.